أخيرا يا جماعة، بدنا نبعد عن الكورونا وعن كل صخب الحياة في مكان من زمان أنا حابب أزوره، ألبرتا. طيب ليش ولاية ألبرتا بالتحديد؟ لأنه هي من أجمل مناطق العالم اللي فيها الشلالات، السهول، الينابيع، البحيرات، الغابات. وكمان وأنا عم بدور عليها بالإنترنت لقيت أنه كتير من أفلام السينما اللي فيها طبيعة حلوة مصورة بهي الولاية. رح نبدأ رحلتنا من مدينة أوتاوا في ولاية أونتاريو، ورح نطلع من مدينة أوتاوا لمدينة آدمنتون في ولاية ألبرتا بالطيارة تقريبا 3500 كيلو. بعدين رح نطلع من آدمنتون للديناصور بروفينشال بارك، بعدها رح نطلع لواترتون، بعد واترتون رح نطلع لكاناناسكس، بعد كاناناسكس رح نطلع لبانف، بعد بانف رح نروح لجاسبر، وبعد جاسبر رح نرجع لأدمنتون، من أدمنتون نرجع مرة تانية على أوتاوا. رح تكون مدة الرحلة تقريبا أقل من شهر. خلال هاي الرحلة رح نزور كتير أماكن بهي المناطق ورح نعطيكم معلومات عنها. هلا هيك نحن رايحين على المطار، 10 دقايق منوصل ومنشوف كيف المطار مع الكورونا. هي نحن هلأ بالمطار، طبعا لازم نلبس الكمامة، هي القوانين. والحلو انه هون حاطين اجهزه بحيث الواحد يخلص كل اجراءاته من هي الاجهزه من غير انه يوقف على طابور. مثل ما كنتم شايفين الطابور فاضي من هي الاجهزه. دخلت معلومات التذكره فكل شيء كان موجود، وحتى طبعت البوردينج والاشياء للشنطه مباشره من هون. هاي هو مطعم سبوي وقهوة تيم هورتن، هاي طبعا من اشهر القهوات في كندا. هلا عم نستنى الطيارة، واللي مستغربوا انه المطار شبه فاضي، ما في غير انا والخمسة ستة اللي قاعدين عم بيستنوا الطيارة معي، والقهاوي والمطاعم معظمها مسكر، شكل الكورونا مسوية شغلة. الطياره وصلت وهلا طالعين عليها. هاي الطيارة فاضية يا جماعة. هاي هون المقعد تبعنا، والكرسي الوسطاني مخلينه فاضي مشان موضوع الكورونا. حتى جوا الطيارة لازم نكون حاطين القناع. هاي القوانين اللي حاطين الخطوط الكندية. Thank you for choosing to fly with Air Canada. هلا نحن وصلنا لمطار تورونتو، ورح نقعد فيه تقريبا ساعة ونطلع على آدمنتون. هون الأجواء أكثر حيوية والمحلات فاتحة بشكل أكبر، غريبة. هي هلا نحن هيك طالعين بالطيارة من تورونتو لآدمنتون. خنقة كبيرة مع هذا القناع، بس لازم نتبع قوانين السلامة. هي هيك هلا وصلنا بالسلامة على آدمنتون، وعم نستنى الشنط لحتى تطلع. هلا هيك يا جماعة رايحين لعند صاحبنا، عم بيستقبلنا قدام المطار. هاي السيارة الحلوة اللي استأجرناها، جيب دوج. هذا حطب رح نشتريه هلا لحتى نستخدمه بالرحلة. هذا الفندق اللي حجزته سعره مناسب وبوفي بالغرض. راح احط لكم اسمه بالدسكريبشن تحت هذا الفيديو. هلا رح نطلع من الفندق ونروح لاول مكان برحلتنا. هلا نحن رايحين على مدينة درام هيلر او منطقة درام هيلر اللي هي بسموها موضوع الديناصورات بيستهوي ناس كتير. من صغرنا نحن بنحب نشوف هاي الديناصورات وشلون بتمشي وشلون بتاكل وطريقة حياتها لضخامة حجمها وغرابة أشكالها. وكنت أحسب يا جماعة هي الأشكال اللي بنشوفها بأفلام الكرتون وبأفلام السينما هي بجوز هيك من خيال العلماء، بجوز ما تكون حقيقية. لحتى وأنا عم بعمل بحث عن ألبرتا لقيت في مكان اسمه ديناصورز بروفينشال بارك، متنزه الديناصورات، ولقيت ناس مسمينه مقبرة الديناصورات، لقيت ناس تانيين مسمينه مدينة الديناصورات. فاستغربت وبحثت أكثر عن هذا المكان، وتفاجأت إنه مطلعين من هذا المكان في ألبرتا 150 هيكل كامل عظمي للديناصورات، وعارضينها بأكثر من 30 متحف. طلع يا جماعة في مدينة ديناصورات حقيقية على كوكب الأرض.
طلع في مقبرة ديناصورات حقيقية على كوكب الأرض. طلع في فعلا يا جماعة على كوكب الأرض في مكان اسمه جوراسيك بارك، بيرجع تاريخه إلى 75 مليون سنة. بعد ما شفت هاي المعلومات ما عاد يجيني صبر، وتحمست أكثر لروحة ألبرتا، وقلت هذا أول مكان بدنا نروح نزوره. طريق من أدمنتون لمتنزه ديناصورات بياخد حوالي 4 ساعات، بس طريق كله مساحات خضرة بتجنن ومزارع على مد عينك والنظر. صحيح الجو مغيم بس أجواء كتير حلوة. هاي نحن هلأ وصلنا عند بداية مدينة أو منطقة الديناصورات. أول ما وصلنا يا جماعة استقبلنا هذا المنظر. كان عن جد عندي فضول كبير يا جماعة، شلون بده يكون شكل هاي المدينة؟ هل هاي الأرض رح تكون شكلها مثل الأراضي الثانية؟ هل رح يكون فيها طبيعة؟ رح تكون صخرية؟ شو رح تكون طبيعتها؟ فكتير كنت متحمس أتعرف على هاي المعلومة بنفسي. لما وصلت يا جماعة على هذا المكان، وقفت على طرف الجبل المطل على هي المدينة الضخمة، فاجأت يا جماعة منظر مرعب، منظر مخيف. فعلا لما بتجي على هذا المكان بتحس برهبة غريبة، بتحس انك بمكان مختلف عن اي مكان زرته من قبل. على مد عينك والنظر كلها تلال وجبال صغيرة، بتحسسك انه انت قدام فعلا مقبرة ديناصورات ضخمة ما لها حدود. وتضاريس المكان يا جماعة غريبة، فيها متضاربات كتيرة أو متناقضات كتيرة بتجمع لك بين قساوة طبيعة المكان. بتحس إن كلها تلال، وكل تلة من الأرض لنهاية التلة كأنه أجر ديناصور ضخمة، كأنه أصابيع ديناصور مرسومة على هذا الجبل. بتحس كأنه هذا الجبل فيه جواته ديناصور مدفون. وبنفس الوقت بتلاقي بين هي التلال مروج خضراء وأنهار، يعني جوراسيك بارك حقيقية يا جماعة. طبعا مساحة هي المدينة مساحة ضخمة، 7800 هكتار، وهذا الموضوع مو مستغرب لأنه أحجام الديناصورات ضخمة، وأنت عم تحكي عن مدينة ديناصورات. طبعا الديناصور الواحد من هدول الديناصورات فعلا يعني أحجام مخيفة. رحت أنا بعض المتاحف هون بكندا ولقيت للديناصور واحد بس عاملين قاعة ضخمة جدا جدا لحتى تسع ضخامة وحجم هذا الديناصور.
وعلى فكرة يا جماعة في متحف قريب من هي المدينة اسمه رويال تيرل ميوزيوم. هذا المتحف عارضين فيه أشياء كتيرة طلعوها من هي المدينة. راح احط لكم بالدسكربشن تبع الفيديو الاسم تبع هذا المتحف والاسم تبع هذا المتنزه، مشان اللي بده يروح لهنيك بس يحط هي الاماكن بالجي بي اس وتكون المهمه سهله. هلا نحن خلصنا من متنزه الديناصورات او منطقه الديناصورات ورايحين باتجاه ووترتون ناشونال بارك، متنزه ووترتون الوطني. ان شاء الله نوصل قبل الليل لانه شوي طولنا بمدينه الديناصورات. نشوفكم بووترتون. اتمنى تكون هي رحلة عجبتكم يا جماعة، ولا تنسونا من الشيرات واللايكات والسبسكرايبات والكومنتات يا جماعة. كتبوا لنا شو اكتر شيء عجبكم، شو ما عجبكم بهذا الفيديو، تفاعلوا معنا لانه راح نشوفكم بحلقات ومغامرات تانية. مع السلامة.